سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. في الحقيقة راه عندي خلل راه في ال portable، على ذاك الصوت راني كل ما نزيد الصوت ينقص لي. معليش، المهم نتمنى ان شاء الله بلي راكم تسمعوا فيا. مع التقدم في العمر تاعنا يعني تولي طلعنا la tension، يولي عندنا كي ناكلو حاجة ميدمه ولا يولي القلب تاعك يخبط، خاصة كي ناكلو اللحوم. ماذا بكم هذه نقدروا نشربوا في عوض لي نشرب بعد الوجبة نشرب ماء عادي، ماذا بيا نشرب هذا الماء، خاصة كي ناكلو اللحوم كيما قلت لكم، باش المرارة تاعنا ما يصراش فيها ترسبات للدهون، فهمتوني؟ واش نجيبو؟ كيما راكم تشوفوا نجيبو زنجبيل، زنجبيل يطلع la tension، معليش ندير منه شوية وندير منه معاه القارص، نقدر نزيد فصه تاع ثوم يولي مشروب ما شاء الله. نديرو فيه بلاره كيما راكم تشوفوا هكا، يعني باش ما يشربوهلكش، باش ما يكونش ما يتخلطش مع الماء الاخر في الثلاجة، ونخليه وكل ما نحب نشرب منه، يعني مشروب كيما نقولوا ولا اروع. شوفوا انا وشي كان منفوخ وشنو تفش شوية، même حتى الميزان نقصت الحمد لله. خاطر اللي عندهم مثلا مشكل في الاقدام ولا تاعهم، كي يديروا ريجيم تولي مليحة، تولي bien، خير من اللي نروحوا يعني نداوو بالادوية. الادوية الكيميائية مش مليحة، plus tard تاثر على الجسم تاعنا. شوفوا خاوتي وخياتي، سقسيتوني بزاف على la marque تاع la machine à laver. في الحقيقة هذه شريتها لي امي في عيد المراة، يعني راهي من 8 مارس. يعني ماذا بينا حنايا machine automatique، هذه هي، خاطر انا عندي LG، وهذه اللي راكم تشوفوا فيها c'est رايلن، يعني رايلن هي الماركة المنافسة دركا، راهي الماركة المنافسة ل LG يعني، وتغسل شاطرة الله يبارك، شاطرة ما شاء الله عليها، قولوا ما شاء الله. وشنو ما صبتش فيها هنايا في LG كاينه وين، كيما نقولوا واش نقول لكم، هذيك تنظيف الكهف، lavage de cuve هكا، بصح هذه في الوسموم تاعها ما قريتش lavage de cuve. ماذا بيا اي اخت تعرف العفسة هذه تاع كيما نقوها، ماذا بيها تقول لي، كما يقولوا حنايا كيما نحل هذا يتعلم من ذا. سقسيتوني ثاني بزاف على كما يقولوا على سائل الملابس. شوفوا هنا نستعمل لايف بينغو، غالي ماهوش تاع اللي بنادم شهر يشري بينغو، ما نقدرولوش صراحة. نشري لايف يعني حاجة شابه، نشري 5 ريتلات بالبيكربونات والزهرة، يعني خرج الحوايج الله الله. هذه واش راني نوريكم، هذا عبارة عن مشروع، فهمتوا؟ هذا اسمهم التوزيعات. ماذا بيكم هكا نخدموا 1000 فرنك للوحدة، يعني كما يقولوا تقدري تدخلي به شهرية. وانا كما تعرفوني باللي دائما مع المراة اللي تخدم، مانيش مع المراة تاع اللي ترقد، هذيك الكاسوله هذيك انا ما نحبهاش. وشوفوا ماذا بيكم كي تكون عندي une machine، ولا شفت البارح في فيسبوك la machine قال لك نحطوها في الدوش ولا نحطوها في الكوزينة. انا حسب تجربتي نحطوها في الكوزينة، على كي تحطها في الدوش دير فيها l'humidité، فهمتوا؟ يعني تتصدع. بصح كي ديريها في الدوش لا لا تبقى، كي ديريها في الكوزينة خير وخير، فهمتوني؟ شوفوا هنايا عندنا مشكل في العبايات، كانوا ما يخرجوش صراحة حتى تزيدي تطليب الصابون، لكن كي استعملنا هذا لايف تاع الزهرة، ما عنديش بزاف ملي شريته، استعملته اليوم، يعني كان عطانا نتيجة ما شاء الله. شوفي ماذا بك حاجتك غلفيها واستحفظي عليها، خاطر ما جاتكش باطل. وكي تعرفي حاجة ماذا بك كما يقولوا ما تبخليش بها على المعارف تاعك. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعلم علما وكتمه لجم يوم القيامة بلجام من نار. وتهلاو في ميماتكم، سمعتم؟ بات تدعي لكم مليح.